نتوما يا كلاب المشاهدات يا اللي راكم تهضروا على l'anniversaire وتحلوا في فمكم. L'anniversaire فاتت top du top، فاتت شابه ما شاء الله على حسب قلب يما، وجوها الغاشي وهاك الصاله تغلي tellement قلبها مليح ويحبوها. شفت واحد الكلاب يهضروا على les cadeaux ولا مانيش عارف. انا يما جاو توصلها، انا يما حمد نقدر ندير لها زوج عراس على التوسه اللي دخلتها، الله يبارك ما شاء الله. حنا ما بيناش les cadeaux، حنا بينا الوجوه اللي جاو حمروا لها وجهها وجاو وقفوا معانا. واللي راكم تهضروا وتقولوا باللي l'anniversaire ولات كباري ولا مانيش عارف انايا، ولا على يكون فيهم الخراط يكون فيهم الاخر، على ما تهضروش عليهم، على هضرتوا على هذه بالذات. قلبكم تحرحر، طرطقتوا، متوا، موتوا بالسم. ولا راكم حابين ن répondi عليكم؟ يلي راكم تهضروا حلو فمكم، صحاب les comptes الصغار اللي كنتم تطلعوا بالشر، ما كنتش تطلعوا بحاجة شابه ومحتوى شباب. عطوني الدراهم، خلصوني، répondi عليكم. ابعثوا لي 40 مليون في ال CCP، répondi عليك خويا اللي راكم تهضروا على l'anniversaire تحلوا في فمكم. Et merci, bye.